وإذا طبقت اللي حكيت لك إياه بالضبط النتيجة رح تكون كالتالي. أهلا فيكم مع دراغونوف From Zero to Hero. بما انك وصلت هون انا مبسوط منك وزعلان بنفس الوقت. مبسوط لانك بتشاهد قناتي، وزعلان لانك داخل على اليوتيوب بتبحث عن اعدادات الهيد شوت. واحضر الفيديو للنهاية لانه راح يكون اخر فيديو لإلك عن هذا الموضوع. وانزل اشترك في القناة عشان نوصل ل1000 مشترك في اقرب وقت. اول اشي بنبلش بالحساسية، والموضوع مش معقد زي ما انت مفكر، لانه الحساسية ببساطة هي مدى استجابة الشاشة لما انت تلف يمين او تلف يسار. وعندك 5 انواع من الحساسية: جنرال، ريد دوت، سكوب 2، سكوب 4 وأوم. أكثر إشي بهمك هو الجنرال، لأنه هو حساسية اللعبة الأصلية وحساسية الأسلحة لما تلعب من دون سكوب. طيب وشو علاقة هذا بالهيد شوت؟ بالضبط ما في أي علاقة بين الإعدادات والحساسية والهيد شوت، لأنك إذا بدك تعمل هيد شوت سويها بإيدك، الإعدادات ما راح تعملها عنك. وأنا عملت فيديو كامل بيحكي عن كيف بدك تعمل هيد شوت بفري فاير، وراح يكون موجود بحرف الآي اللي راح يظهر لك فوق. وأكيد الإعدادات مهمة بس افهمها صح. وعشان تقدر تجيب هيد شوت لازم يكون الجنرال عندك بين 75 وال100. اختار القيمة اللي بتريحك ولا تأخذ إعدادات لاعب ثاني، لأنه كل واحد بتريحه قيمة شكل. وتدرب على حركات الهيد شوت بهاي القيمة، ومع الزمن راح تتعود عليها وتجيب هيد شوت بكل سهولة. وأنا حاط الإعداد 100 لأني بحب وأنا قاعد أركض أنط وأعمل 360 أتفحص إذا في خصوم حوالي، وبحب اللعب يكون أسرع. أما حساسية السكوبات يفضل إنك تخليهم متساويات وتخليهم أقل بشوي من الجنرال، لأنه لو حطيتها نفس الجنرال لما يهرب الخصم وانت تصير تلحقه بالسكوب راح تصير تسبقه وتكون أسرع منه وراح تضيعه بالآخر. آخر إشي حساسية الأوم. إذا بتطلع على إعداداتي راح تنتبه إني أنا حاطها 50، والسبب إني بلعب بالسنايبر للقريب وأحيانا بلعب ب2 أوم. أما إذا كنت تلعب بالسنايبر طبيعي يفضل إنك تحطها بقيمة حوالين 20، لأنه الخصوم البعيدين محتاجين شوية دقة، فعشان هيك بدك تقللها شوي. وإذا حابين أعمل فيديو خاص عن السنايبر وعن كيف تلعب ب2 أوم اكتبوا لي بالتعليقات. ننتقل لثاني إعداد واللي هي الكاستم HUD. أول إشي تذكر إنه لك الحرية الكاملة إنك تختار HUD اللي بيناسبك، ومو شرط إنك تأخذ HUD خاص بلاعب معين، لأنه ممكن هو يرتاح بإشي وإنت ترتاح بإشي ثاني. فأنت أعمل HUD اللي بيناسبك، بس انتبه ل3 شغلات. أول إشي كبسة السكوب، انتبه إنك تحطها بمكان وحجم مناسب بحيث إنك ما تكبس عليها بالغلط وإنت بتحاول تلف الشاشة. ثاني شغلة كبسة الطلق، لا تغير مكانها بس غير بحجمها. بس انتبه وانت تختار الحجم المناسب انه كل ما كبر الحجم راح تقل المساحة اللي بامكانك ترفع فيها الجير لفوق. واخر اشي كبسة الثلج، بامكانك تحطها على اليمين او على اليسار، بس كل مكان فيه له سيئة وميزة. إذا حطيتها على اليمين راح تحس إنها قريبة على إصبعك وما راح تغلط وانت بتحطها، بس راح تحس ببطء شوي وانت قاعد تحط فيها. على عكس اليسار لأنك بتعملها على إصبعين راح تحس حالك صاروخ وانت بتعملها، بس راح تغلط كثير وراح تكبس كبسة الطلق قبل كبسة الثلج أحيانا. وأنا ما بحكي لك حطها على اليسار زيي، أنا بس بعطيك ميزات كل وحدة وسيئاتها وانت قرر. يعني أنا بدي أقرر إيش تكون حساسية، وأنا أقرر قد يكون حجم كبسة الطلق، وأنا أقرر كيف شكل الإعدادات عندي بالضبط، لأنه كل إشي بيرجع لك وأنت بتقرر إذا بدك تكون محترف أو بدك تكون نوب. ضيفونا على الانستغرام، وكالعادة كان معكم دراغونوف، ودمتم في رعاية الله. A little bit, you activate your hips and push your ass out. Gotta put the roll in so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes on the